كباش. كباش هو المؤخر الحكومة يا اخوانا. تشكيل الوزاري ده كله المؤخرة وكباشي، لا برهان لا ياسر عطا لا إبراهيم جابر لا غيره لا رئيس الوزراء حتى. كباشي هو هو الشخص المصر على انه شنو ما يتم تنفيذ اتفاق جوبا يعني خلاص. يعني انا ما عارف هو غرضه شنو. كباشي داير يعني بكلامه ده داير يقود الناس، هو داير يجر الناس لحروبات جديدة، ولا داير يعني ما عارف يغلق صراع بين الجيش والمشتركة، ولا داير يعمل شرق بين المؤسسة العسكرية والقوات المشتركة. أنا ما أعرف فاهمه شنو، لكن عنده غرض. والكلام ده كله أنا في تقديري، يعني أنا في تقديري في تحليلي إنه اللي بيخلي كباشي بعمل كده هو لو الناس تتذكر يعني كان في اتفاق بتاع المنامة خلاص، اتفاق السري ده بين المنامة والجنجويد ده بدت آثاره تظهر حسي حاليا. تقريبا من ضمن الآثار اللي بدت تظهر فيه هو تلقع بتاعه بعدم شنو تشكيل حكومة ده خلاص. فهو ده أصلا هو معترض إنه ذاته حكومة ما يكون فيها بفهمه ده، معترض إنه ما يكون في تشكيل وزاري ذاته يعني جديد كويس، لأنه في التأثير بتاع منامة ده أو من البنود السرية بتاعت منامة إنه عدم تشكيل حكومة يعني إلا بعد اتفاق أو بعد تفاوض مع الدعم السريع. فبالتالي يعني أنا أعتقد أو يبدو لي كباشي هو مصير إنه شنو ينفذ الاتفاق أو التفاهمات السرية اللي بدت تم بينه وبين الجنجويد ده، يعني هو مصير إنه يطبقها بعبر شنو تلقوا بتاعه. الليلة كم يوم 4 اجتماعات، آخر الاجتماعات يتفضل امبارح ده آخر اجتماع يتفضل بدون اتفاق، وكان العايق فيه برضه كباشي، واجتماع اللي قبله برضه عايق فيه الكباشي كويس. كل الاجتماعات ده كباشي ده واقف حائز صد كويس، حائز صد بين انه شنو يعني ما يحصل اي تقدم. وهو في فهمه ما داير حكومه ذاته، حكومه بتاعت كامل ادريس ده تقريبا هو ما داير ذاته، هو ما داير يشكل حكومه ذاته، لانه ده بخدم الجنجويد، والكلام ده تم في المنامه، واثار منامه ده بدات تظهر من خلال التلقوا بتاعه ده. فبالتالي اخوانا الناس تكون واضحه، ما تدس على الناس، يعني الناس ما تدس على شعبكم. انتوا المفروض الناس اللي حضرتوا الاجتماع ده ذاته تطلعوا توروا الناس انه منو المعطل، منو المعرقل، منو عنده مصلحه انه شنو الحكومه ده ما يتشكل كويس. توروا الناس منو الواقف عايق. دوله كامل موقفه زول واحد يا اخوانا، ده شنو ده؟ دوله كامل موقفه فت زول واحد يعني خلاص، قرار بتاع الدوله كامل موقفه زول واحد كويس. والله برهان زول مرن، برهان زول لين، ولحد هسي موقفه مشرف. برهان هو مع قرار منح رئيس الوزراء كافة الصلاحيات انه يشكل حكومته بحواو، وانه هو ما يتدخل. برهان ملتزم بالحته ده، جزاه الله خير يعني. السيد رئيس مجلس السياده هو ملتزم بالاتفاقيه. وكذا الحال ياسر العطا الاسد، ياسر العطا كويس، هو واقف وداعم انه يشكل الحكومه ده، وانه حصه الحركات ثابته والتزام وكده وملزم يعني. ياسر العطا جزاه الله خير، التحيه لهم يعني برهان وياسر العطا. لكن الزول متلكي وما داير الاتفاق ده يتنفس، وداير القصه ده تنتهي، ومؤخر الحكومه ده، وما داير الحكومه بتاع مجلس الوزراء ذاته يتشكل، ده هو كباشي كويس. وغرضه كله هو تنفيذ بتاع البنود السريه بتاع اتفاق المنام السري بينه وبين الجنجويد ده، انه ما يكون في حكومه يتشكل ما لم يتم التفاهم والاتفاق مع الدعم السري. اذا انه كباشي ده عنده فهم بتاع التفاوض، انه داير يفاوض الجنجويد جديد يعني، داير يجيبهم للواجهه بفهمه الحسي في ده، او داير كمان داير يجر الحركات ده انه يحصل بينهم بين الجيش ده شق، او داير يجر الحركات ده لحرب. لكن ده بعدك يا كباشي، الكلام ده ما بيحصل. الوزارات ده ما بنتنازل فيها برضه. وزاره مش كلامكم ده والله تاني ما في اي تنازل يا كباشي كويس. ولو انت عندك القدره انه داير تجر الناس لمنعطفات ثانيه افعل كويس، اعمل. لو عندك القدره انه داير، لو بس انت غرضك كله انه داير تجر القوات المشتركه ده وتستفزهم وتتلكى معهم عشان هم يعني في النهايه يطلعوا من طورهم ويمشوا، ده بعدك، ده ما بيحصل. والله نحن مع القوات المسلحه ده في غندق واحد، البلد ده تاني ما بيكون فيها حرب. عشان كده رسالتي للسيد رئيس مجلس السياده
للسيد رئيس مجلس السيادة الفريق عبد الفتاح البرهان. يا أخي اتدخل بصورة عاجل وأحسم الموضوع ده. عندك كل الصلاحيات بتاع البلد ده، عندك السلطة بتاع القرار، الدستور بديك، الوثيقة الدستورية بديك حق إنك تحسم أي موضوع خلاف في أي وقت. فما يعني شنو هو كباسي كان كتر زول مساعد بتاع قائد العام للقوات المسلحة اللي بيدخلوا ذاته عشان يقرر ده يجي وما يجي منه. اللي بدي الحق ده منه كباسي ده، اللي بدي حق انه ذاته يتدخل فيما لا يعنيه شنو يعني. الحته دي لو في زول عنده حق بيتدخل هو برهان هو اللي بيقدر بخش وبيحسم المواضيع الخلافيه في اي وقت. لكن كباسي شنو الملفات يتعطل في يده يعني خلاص، وعشان بس في النهايه يرد الجنجويد ويرد او يعني يطبق او ينفذ اتفاقه السري مع الجنجويد في منامه ده. في النهايه بس داير الرغبات بتاعت منامه ده تمشي علينا، ما بمشي والله. وزاره الماليه ما بنتنازل عنه، وزاره المعادن ما بنتنازل عنه. ده ما حق السلطه، ده حق السلطه، ده حق اي زول عنده حق يطالب بالسلطه في البلد ده، سواء كنت انا سواء كان غيري. انا من حقي اطالب واتمسك باي حاجه، ما انا مواطن بحكم الدستور. السلطه ده حق يعني، انا من حقي اطالب بالسلطه واحتفظ به. انت برضه من حقك تطالب بالسلطه وتحتفظ به كويس. فالحتات دي ما بنتنازل عنه خالص، بحكم الاتفاقيه، بحكم المواطنه، بحكم اي حاجه، بحكم اتفاق جوبا نتمسك بالحاجات ده، بحكم المواطنه اللي بيتيح لي انه انا اتمسك بالسلطه برضه اتمسك به. فيا كباشي هوي امشي عديل عشان ما نقبل عليك كويس. انت ما عندك اي صلاحيات في البلد ده عشان تتدخل في ما لا يعنيك. انت زول مساعد بتاع القائد العام للقوات المسلحه وعضو مجلس السياده كويس. ما من حقك تعطل قرارات بتاع البلد، ما من حقك توقف الناس كلهم في مركب واحد. ما من حقه ذاته انه المركب بتاع يعني نفاذ البلد او خلاص يجيب في يدك انت. وانا والله لو في لوم بلوم السيد الفريق عبد الفتاح البرهان رئيس مجلس السياده والقائد العام، انه هو المفروض يحسم القصه ده كله. الجيم ده كله ما في يد البرهان. احسمه يا اخي. شنو اللي تودوا له داك تشاوروا داك وعلان شنو والكلام ده ما باخذوا بإساءة قرار بس جرد قلم وقلمك بمشي بعد ده قرارك ده بمشي ولا بمشي قرار كباشي نشوفوه في البلد ده يا اخي. برر الكلام ده بعد ده يا سيد البرهان امضي على الورق ده، والله نحن من وراك. امضي على الورق ده واصدر قراراتك بما تراه مناسب. بعد ذاك اللي بيجي بيعترض والله نحن معاك. نشوف اللي بيجي ضد قراراتك ده ذاته منه. التحيه للقوات المسلحه والتحيه لرئيس مجلس السياده والفريق ياسر العطا. ولا تحايا ولا تجل لكل من يقف ضد مصلحه الوطن ويعرقل من قراراته يعني خلاص. شكرا.